تلج تلج عم بتشد الدنيا تلج، والنجمات حيرانين وزهور الطرقات بردانين. تلج تلج عم بتشد الدنيا تلج، والغيمات تعبانين عالتلي خيمات مضويين. هيك ها، هذا اسمه جاتو، مو مثل الجاتو اللي بتعمله ميساء. ليش أنا ما بعرف أعمل جاتو؟ لا ستي ما بتعرفي، نسيتي كم مرة احترق معك قلب الجاتو؟ أنا بذكرك أكثر من 10 مرات احترق معك، ورغم هيك لساتك مصرة تعملي جاتو. بسيطة بسيطة أستاذ علاء، أكيد مو بقصدها. طبعا مو بقصدي، كل مرة بسهى عنه شوي بيقوم بيحترق. إيه معلوم بدك تسهي عنه، لأنك يا أما بتلتهي بالتلفزيون يا أما بالحكي على التليفون. أنا.